بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أجمعين أينما كنتم. اليوم ونحن هنا في مدينة ريجو إيميليا، الآن وقت أذان المغرب، ولأول مرة في مدينة ريجو إيميليا سوف يتم بفضل الله عز وجل من خلال كل المراكز الإسلامية في مدينة ريجو إيميليا في الشمال الإيطالي رفع الأذان عبر مكبرات الصوت خارج المسجد، بحيث يصل صوتها إلى كل من يسمعها، وذلك في إطار الحملة الروحية التي ندعم بها كل الناس مسلمين وغير مسلمين، لداعين الله تبارك وتعالى لرفع هذا الوباء وهذا البلاء. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يرفع هذا الهم وهذا الغم، وأن يكشف ما فيه من كرب وبلاء يا رب العالمين. اللهم آمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اكشف الكرب وأزل البلاء وهذا الداء وأنزل له دواء يا رب العالمين، ونجي واحفظ البلاد والعباد من كل سوء ومكروه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.